أهلا وسهلا بكم أعزائي المشاهدين، أعزائي طلبة الصف السادس العلمي، وأنا ألتقيكم في درس جديد آخر من دروس الرياضيات وتكملة للقطع الزائد. ناخذ الأسئلة المتبقية عندنا. السؤال يقول: اكتب معادلة القطع الزائد، مركزه نقطة الأصل وبؤرته على محور الصادات. شوف هذا الخط، هاي المعلومة الأولى، وطول محوره المرافق 2 جذر 2 وحدة، هاي المعلومة الثانية، واختلاف المركزي يساوي لنا 3، هي هاي المعلومة الثالثة. إذا هنا ايش راح يصير عندي؟ راح يصير عندي الحل يساوي، أول شيء نعرف أنا بورته على محور الصادات وأعرف المعادلة مالته. إذا طول محوره المرافق أكتبها، طول محوره المرافق يساوي لنا 2 جذر 2، وطول المحور المرافق هو 2b، 2b يساوي لنا 2 جذر 2، أقسم على 2 راح يطلع b يساوي لنا جذر 2، أربعه راح يصير عندي b تربيع يساوي لنا 2. إذا طلعت عندي قيمة b تربيع. الآن نشوف الاختلاف المركزي. الاختلاف المركزي معطينا اياه قيمته ايش قد؟ 3، يعني اي يساوي لنا 3. بما ان اي يساوي لنا سي على اي، سي على اي، اذا 3 هي الاختلاف المركزي يساوي لنا سي على من؟ على اي. نضرب الطرفين في الوسطين راح يطلع عندي سي يساوي لنا 3 اي. اذا اريد اربعها راح يصير عندي سي تربيع يساوي لنا 9 اي تربيع، 9 اي تربيع. اذا طلعت عندي قيمة سي تربيع وعندي طلعت قيمة بي تربيع. الآن أطبق العلاقة سي تربيع تساوي أي تربيع زائدين بي تربيع. السي تربيع هي قيمتها 9 أي تربيع، وهاي هي عندي أي تربيع موجودة، والبي تربيع قيمتها طلعتها 2. إذا هنا راح يصير عندي المعادلة التالية: 9 أي تربيع يروح من عندها أي تربيع راح يبقى عندي 8 أي تربيع يساوي لنا 2. أقسم على 8 راح يطلع عندي أي تربيع يساوي لنا 2 على اليمين على 8 راح يطلع عندي 1 على 4. إذا طلعت عندي قيمة أي تربيع. إذا المعادلة إيش راح تصير عندنا؟ المعادلة إذا راح تصير عندي بما أنها على محور الصادات، إذا بالبداية هو واي تربيع على اليمين على أي تربيع يساوي لنا 1 على 4 ناقصا إكس تربيع على 2 اللي هي موجودة قيمة بي تربيع، فإيش راح يصير عندي؟ يساوي لنا 1، وهي المعادلة الأولى. هذا أول واحد، السؤال الأول. السؤال الثاني إيش راح يصير عندنا؟ لاحظ هذا السؤال بمجاهيل: قطع زائد مركز نقطة الأصل، معادلته اتش اكس تربيع ناقصا كي واي تربيع يساوي لنا 90، وطول محوره الحقيقي يساوي لنا 6 جذر 2 وحدة، وبؤرتاه تنطبق على بؤرتي القطع الناقص الذي معادلته جد قيمة كل من اتش فارزة كي تنتمي إلى مجموعة الأعداد الحقيقية. أجي على أول سؤال أو أول معلومة بها، يقول قطع زائد مركز نقطة الأصل ومعادلته هو هذا. اكتب معادلة هذا القطع: اتش اكس تربيع ناقصا كي واي تربيع يساوي لنا 90، وهي معادلة قطع زائد. شلون أعرف معادلة قطع زائد؟ عندي هنا السالب الموجود عندنا. هاي المعادلة كأنما سؤال، هذا معلومة رقم 1. خلينا نشوف هاي معادلة رقم 1، المعلومة الأولى. المعلومة الثانية شنو هي؟ طول محوره الحقيقي يساوي لنا 6. طول محوره الحقيقي يساوي لنا 6 وحدات، 6 جذر 2 يساوي 6 جذر 2. هاي المعلومة الثانية الموجودة عندي. والمعلومة الثالثة هو عندي قطع ناقص هاي البورتين مالته هي نفس بورتي القطع منو؟ الزائد. خلينا نشوف المعلومة الأولى شو راح نحلها. أول شيء أقسم على 90 راح يصير اتش اكس تربيع على 90 زائد ناقصا كي واي تربيع على 90 يساوي لنا 1. ماكو اختصار بين الاتش والتسعين، اذا اخلي الاتش مقام المن لل90 اللي راح يصير عندي اكس تربيع تساوي 90 على اتش هاي وحده ناقصا واي تربيع هي 90 على كي ويساوي لي 1. هذا قطع زائد. قطع الزائد بالبداية هو اي تربيع، اذا اي تربيع تساوي لنا 90 على اتش. هاي هي معادلة رقم 1. معادلة رقم 2 هي واي بي تربيع تساوي لنا 90 على كي، 90 على كي. هاي هي معادلة رقم 2، معادلة رقم 2. إذا حصلت من هاي المعادلة مال القطع الزائد على قيمة أي تربيع مالتها وقيمة بي تربيع. نجي على المعلومة الثانية، بعد ماكو شيء بالسؤال حتى أقدر أكمل به. أجي على المعلومة الثانية، يقول طول المحور الحقيقي هو 2A يساوي لنا 6 جذر 2. إذا قسم على 2 راح يصير عندي A يساوي لنا 3 جذر 2. إذا أربعها ل A راح يصير أي تربيع يساوي لنا 9 في 2 ويصير عندي أي تربيع يساوي لنا 18.
طلعت عندي قيمة أي تربيع. هذا علما للقطع الزائد، وهذا من عندي قطع زائد. أطاوع بين الربط، أكو ربط بين هنا هاي المعلومة ويا هاي المعلومة. أشوف هنا أي تربيع، إذا طلعت أي تربيع أقدر أطلع اتش. زين أنا عندي أي تربيع طلعتها، إذن هاي نعوضها في معادلة واحد. معادلة رقم واحد شنو؟ أي تربيع يساوي 90 على اتش. أي تربيع يساوي 90 على اتش. إذن أي تربيع قيمته ايش قد؟ 18، ويساوي لنا 90 على اليمين على اتش. هنا ايش راح يصير عندي؟ راح يصير عندي 18 اتش يساوي لنا 90، راح يصير اتش يساوي 90 على اليمين على 18، وهاي بها اتش يساوي لنا 5. اتش يساوي لنا 5. إذا طلعت قيمة اتش الموجودة عندي الآن، هاي المعادلة الأولى، قيمة أي تربيع. بقى أدور عن قيمة بي تربيع. قيمة بي تربيع أشوف عندي تنطبق بؤرتا القطع الزائد على البؤرة القطع الناقص اللي معادلته هذا. خلينا نشوف هاي المعادلة شو راح نكونها. إذا هاي المعلومة الثالثة للسؤال هو 9 اكس تربيع زائدا 16 واي تربيع يساوي لنا 5 7 6. هذا القطع الناقص يقول البؤرتين مالته تساوي بؤرتي القطع الزائد. زين شلون اطلع بؤرتي القطع الناقص؟ هنا أنا عندي 576 اقسم عليها، راح يصير عندي اكس تربيع 9 على 576 زائدا 16 واي تربيع على 576 يساوي لنا 1. هنا تلاحظ عزيزي الطالب، هنا اعطانا رقم مو بالضرورة يعني أنت دائما تريد تسويها هنا يصير 9 هنا يصير 16، لا، أبدي أقسم ال 576 على 9، 576 على اليمين على 9 راح يصير عندي اكس تربيع بالقسمة عليها راح يطلع عندي 64 زائدا واي تربيع راح يصير عندي على 36 يساوي لي 1. إذا طلعت قيمة اكس تربيع على 64 زائدا واي تربيع على 36 يساوي لنا 1. هذا قطع ناقص. القطع الناقص دائما أي أكبر من بي، بما أن أي أكبر من بي. إذا أي تربيع تساوي لنا 64 وبي تربيع هي تساوي لنا 36. إذا أريد أكمل هذا السؤال راح أطلع البؤرة اللي هي سي تربيع تساوي لنا أي تربيع ناقص بي تربيع، وأنا لازم أعرف أنا على من قاعد أشتغل على قطع زائد أو قطع ناقص. بما أني قاعد أشتغل على قطع ناقص إذا المعادلة هي راح تصير عندي العلاقة سي تربيع تساوي أي تربيع ناقصا بي تربيع. سي تربيع مجهولة، أي تربيع هي 64 ناقصا 36، سي تربيع يساوي لنا أنقص من عندها راح يصير عندي 14 يروح 6 هاي 8 ويبقى لنا 5 يروح 3 يبقى عندي 2 ويساوي لنا سي تربيع 28. إذا طلعت عندي هاي المعادلة هي سي تربيع يساوي لنا 28. طلعت عندي سي تربيع. إذا البؤرة هي نفسها بؤرة القطع الزائد، بؤرة الناقص هي نفسها بؤرة القطع الزائد، يعني قيمة سي تربيع هي 28 هي نفسها علما للزائد. إذا هاي هي علما للقطع الناقص، وهي تمثل علما تمثل أيضا للقطع الزائد. إذا القطع الزائد أيضا شنو؟ سي تربيع يساوي لنا 28. خلينا نجي نربط بيناتها. أنا أريد أطلع بي تربيع، أنا عندي سي تربيع وجدناها والأي تربيع أيضا موجودة 18. إذا نطبق العلاقة على القطع الزائد فتكون العلاقة هي سي تربيع تساوي أي تربيع زائدا بي تربيع. إذا سي تربيع يساوي لنا أي تربيع زائدا بي تربيع. أطبق العلاقة هاي راح يصير عندي 28 ويساوي لنا أي تربيع عندي 18 زائدا بي تربيع. ال 18 هي قيمة أي تربيع. إذا هنا راح يصير عندي بي تربيع يساوي لنا 10 نقصها. طلعت بي تربيع هاي للقطع الزائد طلعت بي تربيع. مجرد أن أعوضها، إذا الأخ المصور هنا إذا أعوضها في معادلة رقم 2 راح يصير بي تربيع يساوي 90 على كي. إيش راح يصير عندنا؟ لاحظ راح أخلي بدال بي تربيع هاي هو مكتوب بي تربيع المعادلة رقم 2 نعوضها في 2. إذا بي تربيع يساوي لنا 90 على كي ويساوي لنا بي تربيع 10 يصير 90 على كي، وهنا كي راح يساوي لي 90 على 10 راح يساوي لنا 9، وهاي هي قيمة كي. إذا حصلت على قيمة اتش وقيمة كي اللي تنتمي إلى مجموعة الأعداد الحقيقية.
انتقل بكم إلى سؤال آخر أعزائي الطلبة ونشوف هذا السؤال أيضا. أحب أكمل هذا السؤال، هنا هذا السؤال شوية مطول اللي بدينا به. هذا السؤال الآخر يقول جد معادلة القطع الناقص الذي بؤرتاه هم بؤرتا القطع الزائد. بؤرتا القطع الناقص هي شنو؟ بؤرتا القطع الزائد، يعني سي راح تصير نفسها سي للقطع الزائد الذي معادلته اكس تربيع، المعادلة اكس تربيع ناقصا 3 واي تربيع يساوي لنا 12، يساوي لنا 12. هاي المعادلة هسه صارت عندي معادلة قطع زائد، لأنه هو قاعد يقول بؤرتاه بؤرتا القطع الزائد الذي معادلته، هذا هي الإشارة السالبة هي القطع الزائد. خلينا نطلع البؤرة مال القطع الزائد. أول مرة لازم أقسم على اليمين على 12، راح يصير عندي اكس تربيع على 12 ناقصا 3 واي تربيع على 12 يساوي لي 1. اكس تربيع على 12 ناقصا واي تربيع على 12 راح يصير واي تربيع على 4 ويساوي لي 1، ويساوي لنا 1. هنا ايش راح يصير عندي؟ هذا يمثل لي اي تربيع اللي هو 12، والبي تربيع يمثل لي رقم 4، راح يطلع عندي سي تربيع. ايش راح ينتج؟ السي تربيع بما انه قطع زائد راح يصير اي تربيع زائدا بي تربيع، يعني 12 زائدا 4 ويساوي لنا 16. اذا قيمة سي تربيع صارت عندي تساوي 16. هاي بؤرة علما للقطع، هاي علما قطع زائد، وهي شو تمثل ايضا؟ وهي تمثل للقطع الناقص، تمثل علما ايضا للقطع الناقص. اذا حصلت على سي تربيع بالبداية، بدي ادور عاد عن قيمة اي تربيع وقيمة بي تربيع. والنسبة بين طولي محوريه، هاي المعلومة اللوخ الموجودة عندنا، والنسبة بين طولي محوريه، مال من هو النسبة بين طولي محوريه؟ شوف هنا هاي النقطة الموجودة هنا، انتهت هاي المعلومة الأولى للقطع الزائد. إذا أرجع مرة لوخ علما للقطع الناقص، انتهت هاي المعلومة. والنسبة بين طولي محوريه، إذا أرجع علما للقطع الناقص اللي هو النسبة بين طولي محوريه يساوي 5/3. بما أن النسبة على طولي محوريه يعني 2A على 2B يساوي لنا 5/3. 5/3. هنا ايش راح يصير عندنا؟ الاثنين ويا اثنين تختصر، راح ينتج عندي A على B يساوي لنا 5/3. بضرب الطرفين في الوسطين راح يصير عندي 3A يساوي لنا 5B. 3A يساوي لنا 5B. أقسم على 3، A راح يطلع عندي يساوي 5B على 3، وإذا أريد أربعها راح يصير عندي A تربيع تساوي لنا 25 B تربيع على 9. هاي طلعت قيمة أي تربيع. هاي علما للقطع الناقص، للقطع هاي قطع ناقص. إذا طلعنا القطع الناقص سي تربيع، هاي قلنا تمثل أيضا للقطع الناقص، وطلعت عندي شنو؟ أي تربيع. هسه أطبق العلاقة مال من؟ مال القطع الناقص، راح يصير سي تربيع يساوي أي تربيع ناقصا بي تربيع. السي تربيع ايش راح ينتج عندي؟ السي تربيع اللي هي 16 ويساوي لنا الاي تربيع هي 25 بي تربيع على 9 ناقص زائد ناقصا بي تربيع اللي موجودة عندي بي تربيع. لاحظ هاي العلاقة عزيزي الطالب موجودة عندي. ايش موجود عندي بالمقام؟ موجود عندي رقم 9. إذا أضرب كل المعادلة في 9 حتى أحصل على 16. أضربها في 9 راح تصير 144 ويساوي لنا 25 بي تربيع ناقصا 9 بي تربيع. هاي ضربناها في 9. هنا 25 روح 9 راح يصير عندي 144 يساوي لنا 16 بي تربيع. أقسم على 16 راح تطلع عندي بي تربيع يساوي لنا 144 على 16 راح يصير عندي 9. إذا خلصت من قيمة بي تربيع أيضا وجدتها. بما أن وجدت بي تربيع أبدي أدور الأي تربيع هل هي موجودة عندي معلومة بالرقم لو لا. راح أشوف الأي تربيع هي 25 على بي تربيع على 9. هاي أعتبرها معادلة رقم 1. إذا أريد أعتبرها هاي معادلة رقم شنو؟ معادلة رقم 1. هاي أعوض في 1، نعوض في معادلة 1. إيش راح ينتج عندي أي تربيع؟ أي تربيع يساوي لنا 25 بدال البي تربيع هو 9 وعلى اليمين على 9 والتسعة ويا 9 تروح راح يطلع عندي هو 25. إذا طلعت عندي أي تربيع وطلعت عندي بي تربيع. هسه نهاية السؤال هذا ايش راح تكون عندي؟ المعادلة أعرفها على يا محور السيني لو الصادي. خلينا نشوف على يا محور السيني لو الصادي.
ما ذاكر اللي هو على يا محور السينة والصادي، بس قايل البورة مال القطع الزائد هي نفسها مال الناقص، بما أن القطع مال الزائد هو على محور السينات لأن جاي بالبداية اكس تربيع، إذا البورة مال الناقص هي أيضا على محور السينات، فتكون المعادلة هي اكس تربيع على اي تربيع 25 زائد واي تربيع على 9 يساوي لنا 1. هذا نهاية هذا السؤال أعزائي الطلبة. فاصل وأعود معكم إن شاء الله. أتواصل معكم أعزائي طلبة الصف السادس العلمي وأكمل ما بقي من القطع الزائد وهو عملية الانسحاب. خلينا نرجع للسبورة والرسوم الأولى اللي أخذناها في الحلقة. إيش راح يصير عندنا؟ هذا هو القطع الزائد مركز نقطة الأصل. لاحظ هذا الرسم، لاحظ هذا الرسم، هذا على محور السينات، البورتين على محور السينات، هنا البورتين على محور الصادات. وأيضا أذكركم أيضا بالكتابة اللي كتبناها بالدرس السابق اللي هو المعادلات مالته، كان على إكس تربيع يساوي لنا على أي تربيع ناقصا واي تربيع على بي تربيع يساوي 1، وهذه هي المعادلة الثانية الموجودة عندنا. هنا لو افترضنا بأن القطع راح ينسحب على المحور واي أو على المحور إكس، هنا لمجرد أن شو يصير عندنا؟ عملية الانسحاب، انسحاب المحاور، انسحاب المحاور للقطع الزائد، هنا راح يصير مركزه النقطة HK. عندي على البورتين على محور السينات، على السينات، وهنا البورتين على محور الصادات، محور الصادات. خلينا نلاحظ شلون راح يصير عندنا الانسحاب وشنو المعادلة راح تصير. هاي المعادلات الموجودة عندنا اخذناها بالقطع الزائد، البورتين على محور السينات وعلى محور الصادات. خلينا نشوف الانسحاب المحاور للقطع الزائد ايش راح يصير عندنا. المركز النقطة هي اتش كي. الانسحاب راح يصير الاتش ياخذ للاكس يروح والكي من الى قيمة واي. اذا انسحاب المعادلة الاولى اكس تربيع على اي تربيع ناقصا واي تربيع على بي تربيع يساوي 1 راح تكون بالصورة التالية: اكس ناقصا اتش تربيع، هنا راح يصير عندي ناقصا واي ناقصا كي والكل تربيع، هاي تكون على اي تربيع وهاي تكون على اليمين على بي تربيع ويساوي لنا 1. وهنا عندي هاي هي النقطة الموجودة عندي اللي هي سالب. هنا راح يصير عندي بالنسبة للقطع البورتين على محور الصادات راح يصير عندي الواي ناقصا كي، وهنا راح يصير اكس ناقصا اتش الكل تربيع. اذا هنا واي راح يصير واي ناقصا كي الكل تربيع على اي تربيع، هنا ناقص اكس ناقصا اتش والكل تربيع على بي تربيع يساوي لنا 1. البورتين ايش راح يصير بالنسبه للبوره الاولى؟ البوره على محور السينات راح اضيف هنا للسي راح يصير عندي اتش، وهنا راح اضيف لها ايضا اتش، وبالنسبه للراس راح يصير هنا اتش وهنا راح يصير اتش. اما بالنسبه للصادات راح يصير هنا كي سي زائد كي، وهنا راح يصير سالب سي زائد كي، هنا راح يصير اي زائد كي، وهنا راح يصير سالب اي زائد كي. والمعلومات اللي موجوده عندي تبقى نفسها معلومات بالنسبه للقطع. اذا هنا البوره الاولى راح يصير عندي بعد الانسحاب، البورة الأولى اللي هي الفتحة إيش راح يصير عندي؟ سي أضيف له اتش فارزة بدال الصفر راح يكون عندي هو كي لأن النقطة هي اتش فارزة كي. هنا الرأس الثاني البورة الثانية إيش راح يصير عندي؟ راح يصير عندي سالب سي زائدا اتش فارزة كي. هنا راح يصير عندي البورة الأولى هي موجودة عندي شو لاحظ حتى هذا صفر سي، هنا راح اضيف الكي للسي، هنا أنا صفر بدل الصفر راح اخلي اتش، اذا راح يصير عندي اتش سي زائدا كي هاي، وراح يصير عندي هنا البورة الثانية هي راح يصير عندي اتش وهي سالب سي زائدا كي. هاي هي المعادلة عفوا البورتين الموجودة عندي. الرأسين نفس الحالة، الرأس الأول راح يصير عندي اي زائدا اتش للكي، وهنا راح يصير الرأس الثاني راح يصير عندي سالب اي زائدا اتش فارزة كي. الرأس هنا راح يصير عندنا ايضا راح يصير عندي الرأس الاول راح يصير عندي اتش، وهنا راح يصير اي زائدا كي، وهنا راح يصير عندي الرأس الثاني هو راح يصير عندي اتش وسالب اي زائدا كي. هاي بالنسبة لانسحاب البورتين، بالنسبة لانسحاب الرأسين. خلينا نجي ناخذ مثال ونبين عليه ايش راح يصير عندنا.
المثال الأول شو يقول؟ يقول عين البورتين والرأسين ثم جد طول كل من المحورين والاختلاف المركزي للقطع الزائد. خلينا نجي نجاوب على هذا السؤال. أول شيء لازم أنا هذا تكون معاملة يساوي لنا 1 اللي قيمته تساوي 1. إذا أقسم على من أقسم على 8. بالقسمة على 8 راح يصير عندي y زائدا 1 والكل تربيع على هنا راح يصير 8 على 8 راح يصير عندي 4 ناقصا 4 راح يصير عندي x ناقصا 1 والكل تربيع هنا راح يصير عندي 2 يساوي لنا 1. لاحظ هنا ايش عندي؟ عندي اول شيء اطلع الاتش والكي الموجوده عندنا، والاتش والكي هي راح تصير عندي بالنسبه للاتش هذا كي وبالنسبه لهذا راح يصير اتش، فهنا سالب 1 راح يصير موجب 1 وهنا راح يصير عندي سالب 1. هذا هو المركز، هذا مركز القطع. ايش راح يصير عندي هسه؟ راح يصير عندي اي تربيع بالنسبه للقطع الزائد هذا يمثل لي 4 راح يطلع عندي اي يساوي لنا 2، راح يطلع عندي طول المحور الكبير اللي هو 2 a يساوي لنا 2 في 2 يساوي لنا 4 وحدات. اما للقطع قيمه بي تربيع راح يساوي لي 2 راح يطلع عندي بي يساوي لنا جذر 2، اذا راح يطلع عندي 2 بي طول المحور التخيلي راح يصير عندي 2 جذر 2. هاي همنا وحده. هنا ايش راح يصير عندنا؟ هسه نطلع قيمه سي تربيع حتى اقدر اطلع الراسين البؤرتين والراسين. راح يطلع عندي سي تربيع يساوي لنا اي تربيع زائدا بي تربيع، اي تربيع زائدا بي تربيع لان عندي قطع زائد. اذا سي تربيع قيمتها ما معلومه راح اكتبها سي تربيع، الاي تربيع هي قيمتها موجوده عندي 4 زائدا بي تربيع هي 2 راح يصير عندي 6. راح ينتج عندي سي يساوي لنا تحت الجذر 6. طلعنا قيمة هذني. أنا بالتأكيد متأكد من عندكم أعزائي الطلبة بأن تعرفون تطلعون هاي الشغلات الموجودة عندنا، تبقى بس عملية الانسحاب وتتباع عليها. ايش راح يصير؟ طلعنا قيمة سي. إذا أريد أطلع طول المسافة بين البؤرتين أقول 2 جذر 6، بس هنا أنا ما طالبها بالسؤال. هسه نطلع كل من البؤرتين والرأسين. البؤرتين راح يصير البؤرة الأولى على محور هي على محور الصادات لين جاية واي بالبداية على محور الصادات. إذا على محور الصادات ايش راح يصير عندي؟ البؤرة الأولى راح تصير اتش يساوي لنا سي زائدا كي، والبؤرة الثانية راح يصير عندي اتش سالب سي زائدا كي. مجرد أنا أعوض عن قيم كل وحدة من عندهم. الاف اف فتحة اف 1 ايش راح يصير؟ الاتش ايش قد موجودة عندي؟ الاتش هي قيمتها 1، السي قيمتها جذر 6، اكتبها جذر 6 زائد او ناقص، خلي اشوف كي زيد قيمتها سالب 1. اذا هنا الاشاره ايش راح يصير عندي؟ راح يصير عندي سالب 1. اذا هنا راح يصير عندي سالب 1. هاي قيمه البؤره الاولى. البؤره الثانيه ايش راح يصير عندنا؟ البؤره الثانيه راح يصير الاتش هي ايضا 1، وهنا راح يصير سالب 6 جذر 6، هنا راح يصير عندي سالب 1. هاي هي قيمه البؤره. الان نطلع الراسين. الراس الاول اللي هو راح يصير عندي اتش اي زائدا كي، والرأس الثاني راح يكون عندي اتش موجود عندي سالب اي زائدا كي. ايش راح يصير عندنا؟ الرأس الأول راح يصير عندي الاتش وين هو موجود قيمته ايش قد؟ قيمته 1. اكتب 1. الاي قيمته ايش قد عندي؟ موجود قيمته 2، راح اكتب 2 هنا زائد الكي هي سالب 1 راح يصير عندي سالب 1. هنا راح يصير البؤرة الرأس العفو ايش راح يصير عندي؟ 1 فارزة هنا سالب 2 سالب 1. هنا مبسطها انا قاعد احلها بالتفصيل حتى تعرف انت شنو القيم اللي قاعد تصير عندنا. هنا راح يصير 1 فارزة، هنا راح يصير عندي 2 ناقص 1 راح يصير عندي 1، والبؤرة الثانية الرأس الثاني راح يصير عندي 1 سالب 3. وبهيج حالة حصلت على المعلومات اللي يريدها من عندي بالسؤال. أعزائي الطلبة الآن طلعنا الرأس وطلعنا البؤرة، بقت عندي هي قيمة الاختلاف المركزي. الاختلاف المركزي هو يساوي لنا سي على من على اي. قيمة سي لازم نطلعها هي قيمة سي ايش قد؟ قيمة سي موجودة عندي هي جذر 6 اللي موجودة قبالك، هاي راح أعوض عنها ايش يساوي لنا؟ جذر 6 على اي، قيمة اي هي ايش قد موجودة عندي؟ 2، فيصير عندي جذر 6 على 2. شوف هاي القيمة هي أكبر من الواحد، قيمتها أكبر من الواحد، إذا هذا هو الاختلاف المركزي. الاختلاف المركزي. لاحظ عزيزي الطالب مثال آخر أو سؤال آخر خلينا نجي ناخذه. هذا السؤال شو يقول؟ هذا السؤال هو مبسط لنا اياه، هو مخليه معامل
عفوا قيمة البعد اللي يساوي 1 معاملة هنا يساوي لنا 1 هنا أيضا شي يساوي لنا 1. هاي بالنسبة لحل المعادلات. إذا هنا أنا مجرد أن أطلع هو الاتش الحل راح يصير عندي اتش فارزة كي شي يساوي لنا الاتش هنا راح يصير عندي لأن هاي 5 ويا الاكس راح يصير هاي -5 والكي هو ايش راح يصير عندي 1. نجي على اليمين نجي على الاي تربيع. الاي تربيع هو بالبداية موجود 36. إذا هنا الاي ايش راح يساوي لنا؟ راح يساوي لنا 6 وحدات. ها وحدة. هنا البي تربيع ايش راح يساوي لنا؟ راح يساوي لنا 64. وهنا ايش راح يطلع عندي البي؟ راح يطلع عندي 8. هاي من وحدة طور قيمة عليها. هنا ايش راح يصير عندنا هسه؟ نطلع قيمة سي تربيع. السي تربيع هي اي تربيع زائدا بي تربيع. السي تربيع هو انا اللي اريده حتى اطلع البورتين. الاي تربيع هي 36 زائد البي تربيع هي 64 راح يطلع عندي 100. اذا سي يساوي لنا 10. طلعت قيمة سي. عندي قيمة اي عندي قيمة بي. هاي هي المعادلات الموجودة عندي. هسه الان نطلع الشغلات اللي يريدها من عندي اللي هي شنو اول وحدة؟ البورتين. البورة الاولى خلينا نشوف القطع على محور. القطع على محور السينات. اذا اول شيء البورة الاولى ايش راح يصير عندي؟ البورة الاولى خلينا نفكر وياي يا عزيز الطالب وتقدر ترجع ايضا اذا الاخ المصور يطلع لنا البورتين شلون راح يصير عندي. هذا على محور السينات راح يصير عندي سي العفو هنا البورتين هذا الصادات وهذا هو السينات سي زائد ان اتش. اذا هنا راح اضيف سي المن للاتش فارزة كي. هاي البورة الاولى. والبورة الثانية راح يصير عندي سالب سي زائد ان اتش فارزة كي. شوف لما ضفناها الاتش الى السي. هنا راح اعوض هسه اف 1 يساوي لنا سي ايش قد عندي 10. الاتش موجودة عندي قيمتها -5. هاي فارزة كي هي قيمتها ايش قد؟ 1. هاي هي الاولى. والثانية ايضا راح يصير عندي -10 -5 فارزة كي هو 1. اذا هنا البورة الاولى صارت عندي 10 روح 5 راح تبقى عندي 5 هنا 1. والبورة الثانية راح يصير عندي -15 فارزة 1 سالب. هنا ايش راح يصير عندنا هسه؟ الرأسين. هذا هو البورتين. هاي البورتان الموجودة عندي. الرأسان راح يصير V1 ايش يساوي لنا؟ الرأس الأول هو راح يصير A زائدا H فارزة K. والرأس الثاني راح يصير عندي سالب A زائدا H فارزة K. الرأس الأول يساوي لنا A جت قيمته A قيمته 6 زائدا H هي قيمته -5 فهنا ايش راح يصير عندي؟ -5. هاي فارزة. وش راح يكون عندي الكي؟ الكي هي قيمته ايش قد؟ 1 اكتبه 1. هنا راح يصير عندي ايضا الرأس الثاني اللي هو سالب A راح يصير -6 -5 فارزة 1. V1 يساوي لنا 6 يروح 5 يبقى 1 والV2 راح يطلع عندي -6 وسالب 5 راح يصير عندي -11 فارزة 1. وبهاي الحالة حصلت على قيمة البورتين والرأسين طول المحورين. أعزائي الطلبة ألتقيكم إن شاء الله في درس آخر ونأخذ ببعض المسائل الربط اللي موجودة عندي وبعد عندي بعض المسائل اللي راح نكملها إن شاء الله في درس آخر. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.